هو كان في l'Europe وانا كنت في المغرب، وكنا غير par téléphone وصافي، غير في التليفون، وماشي زعما كاينه، ما كنتش نتلاقى به. l'Europe؟ اه، جابني l'Europe، جابني، تزوجنا، جابني. يلا دابا عام. اييه، عام باش جيتي عنده، ايوا. عام باش جيت. في الاول كان مشاكل، ما كنتش نفهمو، عصبي بزاف، درجه ان يلا انا باقا بالحنه العرس ديالي كناكل الدق. من بعد هاد الشهور ولا حملت. وانا ما كنتش عارفه راسي بلا حامله، وضربني. وجاني الوحم عليه، سبحان الله، وكرهته وصافي. تزيدنا في الهضرة وضربني، ما فاتت سيمانه ولا جوج طاح لي. صافي طاح لي، غير هو دابا اخالتي الا جلست معاه في الطابله ما نقدرش نتناقش معاه، لدرجة انني يقول لي ما كتفهمي والو، باقا ما تفهمي في الدنيا، درجه انه خصو يكلخني ما لا، هو فاهم. اه، هو فاهم كلشي، هو فاهم الدنيا ومدوز، زعما كاينه انت ما تفهمي والو، انت كذا. مع العلم انني قارية كتر بيه، ماشي زعما par rapport القراية ولا شي حاجه، non. كنقول القراية كيقول لي ما تنفع بوالو، انا نفهم احسن منك، انا نفهم كذا، ما تهضريش. الا تناقشنا ما نقدروش نخرجوا بحال اللي ما ما كان. فاش كنتي كتشاطي معاه ما كنتيش مكتشفه بانه فيه هادشي؟ non، لا لا، حتى تزوجنا. تعيشت معاه في دار وحده. من بعد حتى في الحماله ديالي لقيت صعوبة بزاف، لا هو لا عائلته، درجه انني عائلته هنايا كنت نتوحم، ما كانش اللي يجي عندي، وكنت انا كرهت الطياب لدرجة انني النهار كامل ما ناكلش. انا حامله ما ناكل، ما كناكل حتى شي حاجه، نشرب غير الماء. انا طيابي ما ناكلوش، كرهته. كنت لا نطيب له وصافي. من بعد ضربني، تعصبت بزاف، طاح. اخالتي انا مشرقة مشرقة خالتي، شرقوني وداروا لي العمليه. لا غدا لي نايضه نطيب ونايضه ندير الشغل، ما كاينش اللي يجي يعاونني، ولا هو ما يرحمنيش، لدرجة كيقول لي نوضي. هذا راه مريض هذا. المراة باقا والده ومشرقه. ما تبكيش يا حبيبي، ما تبكيش، كتبين لك ما تبكيش. هاني صافي، كيقول لي نوضي. وعائلته هنايا وما جاش اللي يرحمني. تخيلي عائلته كاملة هنا في الاسم. المهم ما جاش عندي، وما كان اللي جا عندي للدار، وما جا اللي قال لي نعاونك ولا ندير لك غير شي حاجه. وواخا هكذا صافي، انا تقبلت بلي ان حتى شي واحد ما يعاونك الا ما عاونتيش راسك، ولكن راجلك كيقول لي هادشي باقي ما ولدتي، هادشي راك غير طيحتي ما ولدتيش. وكنت ولدي مع لا طيب، ضربني وطاح لي، ضربني فوقاش طاح لك بنادم؟ يلا دابا سيمانه. هادشي باقي جديد. ربي ما بغاكش تولدي معاه، دارك حتى ولد الخير. ربي ما بغاكش تولدي يا بنتي معاه. لا، الحمد لله، الحمد لله، ولكن عمري نسمح له. انا واخا كندوي معاه، واخا كذا، القلب ديالي ما بغاش يقدرش يسمع له. خلي ما قديتش خالتي. علاش كيدير هادشي؟ بغيت غير نعرف واش مريض؟ ما مريض ما والو. كنقول له نتفارقوا، يقول لي نبغيك ونبغى بغيت نكمل معاك وانت بنت الناس. ملي كنعيش انا وياه كينوض يضرب فيا وكينوض لدرجة انني النهار كامل خالتي ما كنتلاقاش براجلي باش ندوي معاه. كيفاش؟ على فين كيكون؟ ايا ناعس يا خدام. ايوا هو كيخدم ما كيجيش؟ كيجي وكيجي صافي ياكل. انا بحال غير كارين مع بعضياتنا، كيجي كياكل، انا نتلاقاو غير في وقت الماكله، كيجي كياكل كيطلع ينعس صافي. هو الصراحة الخدمة عنده خدمته قاصحة الصراحه، ولكن ماشي ديك النوع اللي كيجلس مع مرتو ويتناقش معاها ويضحك معاها. انا الا هضرنا ندابز، الا هضرت انا وياه. بدلتي وراقيك ولا كتسناي الوراق؟ شنو اللي كتسناي؟ باقي ما بدلتش. اذا كتسناي الوراق، حيت ماشي على وراق. انت اللي كتبكي انت ما غتبقايش معاه. والله خالتي كنقول دابا يبدل، كنقولها له، كنقول له بدل، حاول. انا هادشي كي جوج مرات طاح لك بنادم ما بيتي. لا غير مرة واحدة، انا يلاه تزوجت غير مرة، يلاه تزوجت انا. قالت لك راه جوج مرات طاح لها بنادم. لا غير مرة. لا غير مرة واحدة من طاح ليا بنادم. دابا انت شنو اللي مصبرك؟ هضري لنا بصراحة، قولي مصبرك. والله ما نعرف اخالتي هو واحد الوقيته كيبين لك بلا كيحمق عليك، هو فيه بزاف د الحوايج زوينين، هو عمرو صراحة شاف مثلا يخرج مع البنات ولا اللي درتي ديال ما فيه حتى حاجة زوينة. هاد البكا اللي درتي ضرني خاطري وانا باغا غير نعاود فيه شي حوايج زوينين ديال انه ما مثلا التليفون ديالو بحال ديالي ما نقدرش نشك فيه، زعما كيدوي مع شي وحده ولا ماشي ضروري غير اللي كيشك اللي كيكون خايب، راه يقدر يكون ما عنده حتى وحده وما كيدير حتى حاجة وهو ما زوينش. هو بحال هكذا، هو كيبين واحد اللي كيشاطي خايب، ماشي راه اللي كيشاطي، هو كيبين لك بلا كيبغيك، كيبين لك بلا انا بعض المرات كيجي عندي كيدير ضربك الكرش كيطيح لك بنادم، طيح لي بنادم اخالتي، وكثير كيطيح منك وكيدير وكيقول لك ما كتعرفي والو ومكلخه وما كتعرفي والو. شنو اللي زوين فيه؟ بغينا حنا نعرفوا شنو اللي زوين فيه. تليفونو كيحطو، غيهز تليفونو ماشي للتليفون، ما عرفتش. وقلتي شنو الحب افعال؟ اش قالت وحده؟ الحب افعال. مانيش عارفه هو لا باقي صغار، انا صغيرة هو صغير. يعني شنو اللي فيه زوين؟ التليفون كيحطو، حيت هاد البكا اللي درتي نتيا وهاد الحالة ما خليتينيش تنكمل لوبيتي، اللوبيا les haricots، كناكل les haricots، ما خليتينيش نكمل لوبيتي خضراء وبطاطي وبابا بطاطي. سمحي لي خالتي، ما خليتينيش نكمل بطاطي على خاطري وحلت لي واحد اللحمة هنايا. سمحي لي هاد البكا اللي درتي وهاد الكناسه اللي درتي وقلتي طيح لك بنادم. ما نقدرش نولي عند والديا. وراه دابا انت شنو كتسناي؟ كتسناي تبدلي الوراق وتولدي الولد الاول والثاني عاد ديري له المالطراطو. لا انا ملي ولدت انا والده وانا كنشرب باستيات، ما فهمتش كي درت. ودابا وعقلي وانا كنقولها لكم، دابا هذه كتسنى الولادة الاولى والولاده الثانية وتوقفوا عند الخوزكادو. اما دابا ما حدها ما عندها لا ولاد لا وراق والله لا خرجات. ما عندي وراق، شوفي ما عندي حتى اللغة ما عنديش. ها انت قلتيها، زدتي اكدتي، ما عندها لا لغة، ما عندها لا اوراق، ما عندها لا ولاد، خصها تدير هاد الثلاثة باش تقردوا عند الخوزكادو. خصها دابا تربي الاسلحة باش تدي المخزن، دابا ما عندها باش تدي. لو كان بغيت المخزن نكون راه بعدا في جواري. ما تمشي المخزن دابا، اش ديري المخزن؟ ما عنده ما يدير غير رجعك عند والديك. ما عندك مرة ما والو غير رجعك عند والديك. اش غيدير لك المخزن؟ بغات تاكلي الخبز، واش اسبانيا انت؟ هو راه قريبه. قسما بالله. المغربي دابز مع وحده من بوليفيا، بوليفيانيه من بوليفيا، قالوا لي انت المغرب قريب غنردوك، هي بوليفيا بعيدة ما ردوهاش. قريبه نيت، حنا راه قراب راه نص ساعة كيرميوك دغيا في ال bateau ديال الخبز. والله راه ما جيتيش بعيدة غالية عليهم الطيارة، راه دغيا كيكركبوك كيشدوك معاك كيرميوك في ال bateau. اقسم بالله المغربي دابز مع بوليفيانا قالوا لي هي بعيدة ما عندنا ما نديروا ليها، انت قريب ها ال bateau عام الساعة وما يركبوه. انا اصلا الجوارين غير جواريني، غير جوارين ديالي ما مرة ما جوج ما ثلاثة. شنو الجوارين ثاني؟ الجوارين ديالي شنو الجوارين؟ جيراني اللي كيكونوا حدايا. نتوما الجوارين؟ الجوار كنقولوا الجوار. راه الجوارن هما الجران، يا ويلي على الجوارن ديالنا. جيراني جيراني. ماشي الجوارن ديالنا. كنقول والله كنقولوا الجوارن. الجوارن راه هما الجرو، راه الجرو الجمع جوارن. ايوا صافي جيران. الجيران ديالنا قال الجوارن. والله حتى كنقولوا الجوارن جيران. راه جمع ديال الجرو. ايوا صافي. اذا دينا نتوما كتقولوا الجوارن. انا حاسه بلا شي واحد من la famille كيتفرج، ما نقدرش نقول هنا مدينة كيعرفوك اخاتي بزاف. عمي قلتي الجوارن راه كاينين حداها معانا. والله كيعرفوك بزاف. جمعي اسلحة الدمار، عاد هضر عاد طلعي تبكي. جمعي جوج ولاد، انا نقول لك الوراق اللي تجمعي. جوج ولاد. الله يستر. جوج ولاد وبدلي الوراق. اها. شنو اخر؟ الله يستر اخاتي، الله يستر. جمعي هذا اسلحة الدمار عاد نوضي. الله يستر. قالت لك وحده اللغة، قالت لك وحده وجمعي اللغة. اهم حاجة اللغة، ما نقدرش نتحرك دابا. دابا ما عندك فين تمشي. ما عندي والله خالتي، من يلاه جيت ويلاه باغا غير permis، باغا يلاه كنتعلم غير الطرقان ديال هنايا، باقا ما كنفهم حتى حاجة. خدمي على راسك، خدمي على راسك، ما تبقايش حاضيه. خدمي على ال permis ديالك، خدمي على الوراق ديالك، خدمي على، برافو عليك. خالتي البلاصة اللي انا فيها، انا نشرح لك البلاصة اللي انا فيها ما فيهاش الخدمة، ماشي ما فيهاش الخدمة، ساكنة في واحد ال pueblo صغير ياك. في غير انا والشوارف، ما فيه اللي باش نقرا. ما فيه. غتجيك dépression قبل الوقت، تجيك مرض الشراف مقابلين معاك. قالتها لي الطبيبة قسما بالله، قالت لي انت ساكنة هنايا راه غادي تمرضي غير dépression. وحق الله قالتها لي الطبيبة. كنكذب، جالسين حداها غير الشوارف، اقسم بالله حتى غتشرفي وتكمشي قبل الوقت. قسما بالله لا قالتها لي الطبيبة، قالت لي لا بقيتي هنايا راه صافي مشيتي فيها. ما هي déjà كتجي المغرب، عارفه المغرب كيفاش داير. كتكون عندك قبل شي شارفه، هي الطبيبة قالت لها بعدي من الشراف. بغات تلصقني في الشراف. شوفي شوفي غير دابا يتبدل، راه باقي تا هو برهوش. شحال عنده في عمره؟ باقي صغير، انا 23 عام و24 عام. باقي صغير قد ولدي، ولد 2000. باقي صغير انا 8 وياه. سنين وانتم كتشاطي كتشاطي، كان كيشاطي معاك كانت عنده 10 سنين. لا كنا باقي في الاعدادي، من الاعدادي يلا ديت الباك يلا تزوجت. دابا هو كان كيشاطي معاك هذه 8 سنين، شحال كانت عنده؟ كانت عنده 10 سنين. لا لا خالتي. هذا راه تجال. ما عرفت. هذا راه تجال، كانت عنده 14 سنة كان كيشاطي معاك. ما تكتبوش راه يطيح ال live. كنا باقيين صغار، جوج باقيين صغار. باقي ما عارف شنو هو الاطفال. صافي صافي دابا راه يلاه كتعرفوا بعضياتكم عا بشوية بشوية. باقي صغير عنده 24، قلت ولدي زيد في الألفين. عرفتو غير في المدرسة، هو عرفني غير في المدرسة، اصلا شافني غير في المدرسة. ايوا صافي، راه بحال كتلعبوا دابا، هو راه ما عرفش حتى واش الدري طاح. كنلعبوا خالتي وانا مدرقه. كنلعب. يلاه كتلعبوا، يلاه كتعارفوا بعضياتكم، لعبي معاه تعيش، شدي القراية. لعبوا عيش، لعبوا عشا. لعبوا الكرود، لعبوا تعيش. اخالتي والله كنحس اللي دوزتو في هاد العام، كنقول هاد كنقول. هاو واحد الشرف صافي غتشرفي له، قالت لك غادي يتبدل، باقي صغير دابا يتبدل. ما عرفت اخالتي حتى البلاصة، ما عنديش بلاصة فين نقرا. تخيلي اخالتي غير باش نمشي نقرا خصني ساعة، خصني ساعة. انا كنعاود كنتي كضحكي. باقيين صغار، باقيين صغار بجوجكم، كلشي كيضحك. باقيين صغار بنيتي، باقيين صغار. دابا يتعلم. قالت لك كيلعبوا في الحلال، قالت لك وحده كيلعبوا في الحلال، قالت لك وحده كيلعبوا في الحلال. اعطيكم والله يا شكرا، ضحكتوني اليوم وانا نبكي. الله يخليك ديما ضحك بنيتي. شوفي باقيين صغار، يلاه بادين. امين يا ربي، امين يا خالتي، شكرا بزاف. الله يسهل عليك، صبري على راسك راه باقي صغير مسكين، راه كوك راه صباح مرجل خدام وطلعك، راه برافو عليه. لا صراحة العام الاول اللي جا هنايا يلا الهدى ديالو الاولى د المغرب خطبني وتزوجنا. وسيري الله يكمل عليك بالخير بنتي. امين يا ربي، شكرا لكم بزاف. راه باقي صغير، راه واخا هكاك راه دار اللي في جهدو.